اهلا وسهلا البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. فيديو جديد اليوم غنتقاسم معكم فيها واحد الكيكه يومية بالشكلاط كتجي بنينه وخفيفة. خليك معايا حتى الاخير ديال الفيديو باش تعرفي مكونات هذا الكيك. فعلى بركة الله، في واحد le bol كنحتاجو ليها القبصه ديال الملحة مع 4 ديال البيضات. انا درت هنا 4 ديال البيضات لان الحجم ديال البيض عندي كان صغير. الا عندك الحجم ديال البيض كبير ديري غير 3 ديال البيضات. وغادي نزيد عليهم هنا كاس ديال سكر سنيده و sachet ديال الفانيلا. القياسات غادي تكون بكاس العنبه من طبيعة الحال. وغادي نخلطوا هادشي مزيان مزيان، وغادي نزيدو كاس لا ربع ديال الزيت النباتية، وتا هو غادي نخلطوه البنات مزيان مزيان. وكنزيد واحد العلبة ديال الياغورت بالنكهه ديال البنان. ضروري يا بنات النكهة ديال البنان حيت كتعطيها واحد المذاق وواحد الرويحه وواحد الهشاشه اللي بنينه بزاف وزوينه. غادي نخلطوه حتى هو مع باقي المكونات وغنزيدو الدقيق. فبالنسبه للدقيق غادي نزيدوه بالتدريج. هنا درت الكاس الاول اللي من طبيعة الحال غربلته، وغادي نزيد 2 معالق ديال الكاكاو المر. انا درت هذا ديال العبار، الا عندكم ديال ال sachet ديروا 2 ديال الساشيات ديال الكاكاو المر. وغادي نخلطو هاد الشيء عاوتاني مزيان مزيان، وغادي نشوفوا القوام ديال الخليط كيفاش كيجي. هنا القوام كان عندي شي شوية مازال خفيف، هاد الشيء علاش غادي نزيد كاس واحد اخر تاع الدقيق. انا زدت كاس ديال الدقيق اللي غادي نغربلو مع 2 ديال الخمارات اللي من الفئة ديال 8 غرام. غادي نغربلهم وغادي نزيدو على باقي المكونات، وغادي نخلط مزيان مزيان غير بالخلاط اليدوي البنات بهذا الشكل هذا. راه دغيا دغيا كتوجد. هكا كيجي القوام ديال الكيك ديالنا كيف كتشوفوا معايا. كنكتبوا رقم 8 وكتكتب لينا. وغادي نزيد معلقه عامرة ديال الخل اللي كتعطيها واحد الخفة واحد الهشاشه. وغنخلطوه بما وجدنا ال moule اللي غيدخل الفران. من طبيعة الحال كندهنوه بشوية ديال الزبدة اولا الزيت، وكنرشوا عليه شوية ديال الدقيق. هنايا غادي نخويو في ال moule اللي كيدخل الفران، وغادي تطيب على نار اللي كتكون مهيله من الفوق لتحت، وغنخرجوها من الفران. وكنزينوها حبيباتي بداكشي اللي متوفر عندنا في الدار. انا دهنتها هكايا غير بواحد دانيت ديال الشوكولاط اللي كان عندي في الدار، ودرت ليها هكا هاد الحبيبات ديال الشوكولاط اللي كيكونوا ملونين. تقدروا ديروا vermicelle كحل اولا شوية ديال الكاوكاو. وهذا هو الكيك ديالنا، وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.